أستاذ حسين صديقي، يا سيدي عندي رجاء، أطلق يدي يا سيدي، أطلق يدي لتطول قمرا تحاوره الخيول صهيلا. يا سيدي أطلق يدي لتطول قمرا تحاوره الخيول صهيلا. أمن الجزائر قد أتيت مبشرا أم منشدا ضوء النجوم عجولا، أم مقرئا صوت البلابل نغمة صدحت بنا عند اللقاء أصيل عيد الثقافة، والعواصم كلها قد أشرقت وتهللت تهليلا. يا سيدي فضل قوافيك التي قد أضرمتني في الشفاه فتيلا. أمن الجزائر قد أتيت مبشرا أم منشدا ضوء النجوم عجولا، أم مقرئا صوت البلابل نغمة صدحت بنا عند اللقاء أصيلا عيد الثقافة، والعواصم كلها قد أشرقت وتهللت تهليلا. يا سيدي فاطلق قوافيك التي قد أضرمتني في الشفاه فتيلا. يا سيدي والعابدون بزينهم شهدوا الثقافة أتقنوا التأويل، ومحمد والعابدون وجمعوهم جاءوا إلينا أكثر التأميل. رجل الثقافة وهو سر مقامكم، والشعر يبرئ من يكون علينا. رجل الثقافة وهو سر مقامكم، والشعر يبرئ من يكون عليلا. زينية الأنباء، جزائرية الأنباء، تونسية الأنباء، أنت بيانها وكأنها قد نزلت تنزيلا. نسبوك فحلا من سلالة سائر، حتى كأنك قد بعثت رسول. يا أيها الرجل المبجل بيننا بين الرجال، ويا أعز قبيلة لله درك من وزير شاعر تشدو وتطرح كالحمام هديلا. نسبوك فحلا من سلالة ثائر، حتى كأنك قد بعثت رسولا. يا أيها الرجل المبشر بيننا بين الرجال، ويا أعز قبيلة لله درك وزير شاعر تشدو وتطرح كالحمام هديلا. يا ابن الجزائر والجزائر ما أرى رجلا تسامق والنخيل نخيلا. يا ابن الجزائر والجزائر ما أرى رجلا تسامق والنخيل نخيلا. أنا قد بدأت قصيدتي بدء الهوى، والبدء شعرا كم يظل جميلا. يا سيدي دم للعقول محجة كن حيث شئت منارة قنديلا. يا أيها الزين النبيل لعمرنا جيلا نحبك في الموسيقى فجيلا. ونقدس رجل المسافر في الهوى، فيه نؤول فنه تأويلا. فكأننا جئنا إليك ولم نكن إلا كأنت، مسافة ورحيل أن تقطع حرف الضاد نطق فصاحة أدبا، ولا متأملا تهليلا. تمشي مع الأيام مشية واثق، والحر تبقى لن تكون ذليلا. يا سيدي أمن القصيد تحيتي اتفقت بحورا في الهوى أميلا. يا سيدي هل بت ليلك مبحرا تتدبر القرآن أو إنجيلا، وتفيض من فيض المعارف آية حكما تثير الشرح والتعليل. أنا فائض في الشعر فيض بحوره،
وفراهدي بالفيض صار خليلا. إني أعيدك من جنوني سيدي، فلكم عقلت مع الجنون فصيلا. إني أعيدك من جنوني سادتي، فلكم عقلت مع الجنون فصيلا. كل المراسم موسم قد ينقضي، ويظل حبك شاغلا مشغولا. إن القصائد لو فتحت جراحها فالحرف يبقى القاتل المقتول. إن القصائد لو فتحت جراحها فالحرف يبقى القاتل المقتول. ولذا كتبتك في قصيدي موعدا يا سيدي لا يقبل التأجيل، عرضا تحلق في النهى يا شاعرا يا طائرا مستبشرا بين القصائد طولا. هاقد سكبت على جبينك قبلة دعها تضمك تكثر التقبيل. أترى أعيدك والقصيد إلى الهوى حتى نرتل شوقنا ترتيلا. حتى أراك وكي أراك مبشرا مستبشرا للحاضرين دليلا. أنت الجميل وأنت الجميل وأنت الجميل وملهم يا سيدي، وأنا الكريم لا أضيع جميلا.